صعدت وصارت نجمة، الحمد لله والشكر. وكان بوقتها الفنان الكبير حاتم العراقي اي على المدرج الروماني، فغنيت فالعالم حبتني. بس انا ما كان فني يعني اطلع تلفزيون واغني. قصدي الاهل لهم علاقة بالفن او شلون؟ طبعا. شلون؟ اخوي مطرب. منو؟ حسين الحنين، الفنان حسين الحنين. اخويا. والدي مطرب هو، بس مو يعني يعني اذاعة تلفزيون، لا. يغني بس مو. فاني احب الغناء من زمان. زين يعني البداية الفعلية ايش وقت بديتي سجلتي اول اغنية؟ احنا طبعا شفناك في برنامج اكو فد واحد. اكو فد واحد. كان هو الافتتاحيه. اكو فد واحد، لا مو الافتتاحيه. فتحت خير علي. يعني صديقه الي الله يوفقها ان شاء الله، دزت علي قالت لي رنده اريدك بهذا البرنامج. قلت لها ماشي ما عندي اشكال انا. فطلعت باكو فد واحد. غنيت. منو دز علي؟ المخرج طبعا، تحياتي إليه فدوى القلبه، رأفت البدر. قال اريد هاي البنية، اني اريدها يعني. تبناك. اي انا حتى اصح لباباتي يعني، هو اخويا وعلى راسي. انت ظهرتي في فترة ما كان بيها مطربات اكو، ما راح نحكي. ماكو، لا ماكو. كان قليله جدا. اي اني. رند، من شنو تخافين اليوم؟ اكثر شيء تخافين منه او مخاوفك او فوبيا عندك من شيء معين؟ ما اخاف بس من الله. مثلا اكو واحدة تخاف، يعني تخافين من الكبر بالعمر اذا كبرتي او تراحت النجومية؟ العمر بيد الله، العمر مو بيدي، الحمد لله والشكر. زين ممكن والنجوميه هاي هم يم الله، هم يم رب العالمين، وبالاجتهاد هم طبعا. ممكن تعتزلين؟ تتعب تلعب. صحيح، تتعب تلعب. اذا اكو سبب يخليك تعتزلين؟ لا ما اعتزل، ليش اعتزل؟ بالعكس انا احب الهواية، احب فني. اذا مثلا اطفالك طلبوا منك، احنا طبعا ماما ما ردت. طبعا الي فخر وطني، اهم شيء جهالي عندي انا، يعني اروح من الدنيا جهالي، والشيء افكر به جهالي. زين شنو جهالي وبيتي. اولا وبعدين الفن. طبعا. شنو اكثر موقف اثر بحياتك من تتذكري تنقهرين؟ مواقف هواية. مثل؟ يعني جوز من احكي لك يعني جوز ابكي يعني. احكي لي. ما وايد، اكثر شيء قريب لي. من هو؟ قريب لي صارت مشكلة، الحمد لله والشكر. يعني شيء شخصي. يعني اعطيك وحده منهن؟ اي. اعتبرتها صديقه واخت الي، طببتها بيتي واكلت وشربت، واني بوقتها كنت مريضه. فنانة؟ فنانة. ما ادري اقول اسمها يعني، بس الله يوفقها. نايمة عبالها اني مريضه، يعني مريضه صحيح، بس عبالها نايمة رايحة بسابع نومه. فجنطه مالتي خلتها يم راسي، طلعت مبلغ منها، مبلغ ما يسوى. كذب. هاي قبل شهر تقريبا. معقوله؟ مبلغ ما يسوى. زين، انت فهي نكرت. هي نكرت هذا الشيء، بلتها براس ولد انا مربيته. فمن بعد ما رحت ودتني للمستشفى ورنوده ورنوده، كانه ما كل شيء ما مسويه. رجعت للبيت، قلت لهم كل شيء لا تحجون وياه. دزت لها رساله، قلت لها فلانه، ترى انا شفتك بعيني، اني والله انت قلت. جريئة؟ انا جريئه. منو هي؟ هاي لا. سوت ما اقول موقف. اسمها. اول حرف. لا، ما اقدر. ما تقولين. ما، فالله يوفقها. فنانة صف اول يعني لو ما معروفة؟ لا، معروفه. معروفة وباقت. الحمد لله، بعدين رجعت لي اياها ثاني يوم. ها، رجعتهم، زين. رجعتهم ثاني ايش قد يوم. كانوا؟ صار عندي فضول. اقول لك. ما تسوى. 400 دولار. زين، اليوم تقبلين اطفالك اذا كبروا بالمستقبل يدخلون وسط الفن؟ ابد. ليش؟ تعب. تعب. يعني انت كل ظنك هسه اني فنانه، ونقول خير من الله الحمد لله، بس عبالك يعني مرتاحين؟ ماديا لو شنو؟ لو نفسيا؟ بكل شيء، ثنيناتهم. اثنيناتهم. يعني انت وين رايح؟ بسابع نومه، فلان تعالي جاك عقد. تعال جاش برنامج. أي، تعالي جاك برنامج، يعني مثلك يا ساري، يعني انا رايحة بسابع نومه والا تجي. زين، انا موقعه وياك عقد، لو اجيك. لو شرط جزائي. لو ادفع اني هيك. زين، نزلتي فيديو على ال social media، مجموعة فيديوهات بميك اب سموه over شويه. وحكوا عليه وقالوا انت كان مبالغ به، وجتك عليه انتقادات هوايه. بس هو ترى اكو بي، يعني هسه اني هذا مكياجي الطبيعي. اي، هسه اني شي. أنا هذا مكياجي شنو كان طبيعي. سبب هذا الفيديو؟ كنت متقصده تجذبين انظار؟ لا بالعكس، بس انا اقول لك، يعني شلون تقول، سوق الكوافير يعني دائما. قنعتك بشيء انت ما مقتنعة به. اكو مثل يقول مرة تغار من مره. ها، لهالدرجه؟ لهالدرجه. زين. فاني حتى شعري يعني هسه قمت ما اخلي احد يشتغله، كله كوافير، كوافيريه مكياب، شعري كله. كوافيريه كله. محترفين قصدك؟ كله. اي، ما اخلي يعني بعد. زين رند، شلون تتعاملين ويا الانتقادات؟ يعني اي فنان عليه انتقادات وحكي من الناس، يضوجك هالشيء صراحة؟ انا بالعكس ما اضوج، اشوف العالم تضوج مني واشوف العالم اللي تنصحني، ما اضوج بالعكس. يعني شوفي ولا على اهتم. ال social media اكو غلط، اكو انتقاد، اكو جرح مشاعر، يضوجك هذا الشيء؟ بالعكس، ارتاح. عندك ثقة بنفسك؟ ارتاح ارتاح، ليش؟ لان انا واثقة من روحي، الحمد لله والشكر، كله بيد الله. صحيح. زين، احييك طبعا على هذا الشيء. فدوى القلب. اكثر شيء اليوم يقولون الناس على رند يزعجك شنو؟ يعني يضوجني؟ إيه. كذب. يقولون ها يضوج، لا قصدي يقولوا على رند، يعني رند هيجي. شلون يعني؟ ما أعرف. يعني مثلا اكو فنانات يقولون هاي كاوليه، شنو؟ لا. هاي اصطفى، انا مو كاوليه. اجل، بس قصدي انت شنو الشيء اللي يزعجك اللي ينقال عليك؟ والله ما يزعجني شيء، لان هم ما يحجون قدامي. بس social media اكو. ما اي، ما يحجون قدامي. انا اتمنى واحد يحكي قبالي عين بعين، اتمناه هو اللي يحكي علي، يتمنى يقعد قبالي، يتمنى يحكي وياي. زين، اكثر شيء ندمانه عليه سويتيه بشكلك شنو؟ والله ما سويت شيء. البوتكس ما ندمانه عليه؟ انا مسوي بوتوكس المن يعني الوجه؟ لا عمي. ما مسوي؟ انا سويت بس الشفتي بتركيا. وكنت حامل بابني 9 اشهر، وبس صار عمره 3 سنين، وظلت على حالتها، على الحطه هاي. اعطيني من اللي يقول لك رندا مسويه بوتوكس. يعني ما ندمانه على شيء ابد. سويتيه ابد. بنفسك؟ ابد ابد، بس شفتي سويتها، انا ما اكذب. ايه تمام. خشمك؟ لا، خشمي وين بعد؟ هو اخشم من الله. زين، اليوم شنو علاقتك ويا اهلك؟ الحمد اكو لله. احد من العشيرة مقاطعك مثلا او هيك شيء؟ لا بالعكس بالعكس، يحبوني ويحترموني، الحمد لله. متقبلين هذا الشيء؟ لانه اكو هواي فنانات. الحمد لله، لا لا، الحمد لله. زين، نسمع حبك همي، الضربة الاولى لك. حبك اللي همي. عرفتها الناس. آخ، انت بروحي ولا ما اعوفك، لا ما اعوفك حبيبي، لا ما اعوفك، تعمى عيوني لو ما اشوفك، لو ما اشوفك حبيبي، لو ما اشوفك، وساكن بالي وتبقى الغالي، تبقى الغالي يا ساري، كله من وراك يا ساري، فدوى قلبك، تحياتي. صح لسانك يا رند. عيوني انت. الجميله. ننتقل لروح الفنانه. إيه، روح الفنانه. اليوم انت رسميا ويا music الرماس لو ويا music الحنين؟ انا الثنين احبهن، بس هي اول وحده الحنين. انت اخر اغنية لان نزلتي انا شنو ويا اول الحنين؟ اول قناة اللي احتف مالتي الحنين. صحيح، بس انت همين غنيتي ويا الرماس. مو انا اقول لك، طلعت من الحنين، انا كنت محتكره يا استاذ رأفت البدر المخرج. اي، فاحتكار 5 سنين. اذاك احتكار؟ الصوج مني. لان وافقتي؟ لا، بالعكس، انا وافقت، اني اللي رايده. اقتنعت. وبالعكس يعني الرجال طيب ويموت علي رأفت البدوي وما عندي اشكال شيء وياه، بس اني شويه. اليوم صارت مشاكل بينكم؟ اي. ويا رأفت البدر، شنو سببها؟ صراحة رند. يعني الصراحة قمت اشتغل وما حاسب. اي، انا صريحه، وهو بالعكس الرجال يعني ما قال رند اليوم ليش ما زعلان منك؟ تحاسب؟ ما اعرف. بالعكس انا احبه واوجه له تحية طبعا. زين، بنص مشاكل سوران شريف ورأفت البدر، ويا من انت صرتي؟ وين وقفتي؟ انا الثنين، ثنين احبهم. اي، اثنين، يعني سوران علي شريف تحياتي له طبعا، واستاذ عادل ابو سامر. زين، انت يعني اليوم هم صدق يحبوني. تدفعين حتى يسوي لك اغنيتك؟ شلون يعني؟ يعني تدفعين حالك حال الفنانات البقيه، لو انت محتكره من ميوزك الحنين؟ هسه أنا ما اليوم. محتكرة. يعني قصدي اخر اغنية لك اللي سويتيها وياهم فيديو ما كليب. تعجبني وعليك العين، لا، مو محتكره انا. على حسابي. كانت على حسابك. بس ولا كانما فنانة وتحاسبهم، بنتهم انا الوحيدة يعني. لانه بديتي وياهم. اي. زين، اليوم رند الحنين مو مثل ما بديتي، كانوا الفنانات قليلات جدا. طبعا. فبرز اسمك واسم فنانات ثانيات، رنا وليد او غيركم. آه، رنا وليد اموت عليها أنا. تحياتي لها طبعا. طبعا، فالاضواء كانت عليكم. زين، اليوم بالزحمة هاي وينك؟ زحمة الفنانات الهوايه. زحمة الفنانات شلون يعني؟ يعني اليوم رند الحنين اسمها مو مثل قبل بالحفلات. الفنانات كثرا. كثرا كلش. لان طبعا مع احترامي للفنانات والفنانين، يعني فن ماكو. تعتبرين اليوم فن ما؟ فن ماكو. اليوم بدا يتقدم عبارة عن انحطاط بس. أي. من حشا الطيبين والطيبات. بس اني انطيني هسه اتحدى، مع احتراماتي طبعا، اتحدى يجون يقعدون قبالي ويسمعوني صوتهم بدون هندسة صوت، انا اغني لك هسه بدون هندسه. صحيح، تغني live. زين، يغارون منك بعض الفنانات؟ عندك مشاكل ويا فنانات هسه جدد؟ غيره موجوده. هسه فنانات جدد صار لك مشكلة وياهم؟ انا مشكلة سمعت انه ماكو. بوحده من الحفلات صار مشكلة بينك وبين فنانه، صار حكي بينكم. والله اكو مثل يقول العين تحب الاعلى منها، صح لو لا؟ فاني ما يهمني، اللي يجيني خليه يتحدى هيك قبالي يقعد، واقول له غني لي على الطبيعه، لا تغني لي بالهندسه، غني لي هيك بالطبيعه، واصعد على ال stage وغني بمايك او ذب المايك وغني. ماكو، قله. زين، منو تسمعين من فنانات اليوم ومنو تكرهين؟ اني ما اكره. ما تكرهين احد؟ ما اكره. منو تسمعين من الموجودات اليوم؟ فنانات لفنانين؟ اثنين. فنانين طبعا ابو سجاد الغالي عبد الله البدر ونور الزين، لان اني وياهم يعني من زمان مو هسه. الفنانات طبعا غزلان، رنا وليد، ساجدة عبيد اكثر شيء. أوجه لها ساجدة تحية. عبيد. ساجدة عبيد ضيفتنا بالحلقة الاولى كانت. ساجدة عبيد وغزلان، يعني انا من رحت لعمان يقولون ساجدة عبيد وتغني، لان انا دائما عندك نفس البحه مالها. اي، اموت عليه. صحيح. طبعا نوجه لهم تحية كلهم. ان شاء الله، اي والله. ليش يتهموك انه انت تقلدين محمد السالم؟ يعني ما سامعه قلد هذا أحد. الشيء مو؟ لا، عود احنا كنا اول اثنين يعني بالشاشه، وشاشه يعني شلون تقول او الكاميرا، كانما هسه انا احب الكاميرا والكاميرا تحبني. اضواء عليكم كانت. اضواء علينا كانت، فاني ما اقلد، يعني جوز ما اعرف، يعني ما اقلد. زين، اكو سؤال بجريء. جواب. اساله لو لا؟ جواب. تمام. اكو ناس تقول انه رند الحنين وهوايه من الفنانات ما يغنون الا يشربون. اني ما اشرب ولا ادخن، واسال علي، يعني قول وفعل، اسال علي. مو صحيح اني هذا لا. الموضوع. لا طبعا مو صحيح، اني ما اشرب ولا ادخن. زين، ندمانة على بعض الصور اللي نشرتيها، اذا ويا عائلتك او ويا زوجك؟ والله اخذت ما ندمانة. انتقادات. اذا كانت انا وزوجي. اي، فيها جرأة كانت شوية. شلون يعني مثلا بيها جرأة؟ اني بالامام كربلاء. طبعا سمعتي الحكي صار عليها. اي، حكوا. فبكربلاء يعني ما بيها شيء، شو تريدني اروح يعني خاله مكياج ومشسوره شعر اروح للائمه؟ صح لو لا؟ صحيح. لازم كل شيء بوقته. قصدي لا، اكو واحد يعني over makeup انت وياك انت، يعني مكياج زايد عن اللزوم. بالإمام؟ لا، مو بالامام، غير اماكن. يعني تحسين حياتك الخاصة مكانها بالبيت لو عادي تطلعيها؟ انا من اطلع ما اخلي مكياج. من اطلع حسب اي مكان ما اخلي مكياج، اصلا كل وجهي على الطبيعه، ولا احب المكياج. بس على قد اللقاءات، على قد الشغل وارجع بس. زين، انا سمعت انه انت تحبين الاغاني القديمة هم، يعني تسمعين شيء قديم؟ ايه، احبهم. مثل شنو تسمعينه؟ عندنا رياض احمد. رياض احمد، قلتي لي مرة ومره، نغني مرة ومره؟ يلا. يلا. مرة ومرة، مرة ومرة. صاير وتزعل مرة وترضى مرة، وكم مرة التبعد واغفر لك، كم مرة التبعد واغفر لك، وما تقول لي يغفر. كم مرة، كم مرة، وكم مرة التبعد واغفر لك، وكم مرة التبعد واغفر لك، وما تقول لي يغفر. كم مرة، كم مرة، طبعك صاير صاير صاير، ومرة ومرة. شنو هاي الحنجرة؟ عاشت ايدك وصح لسانك. شنو هالصوت هذا؟ عيوني انت، تحياتي لك ساري الخالي. شكرا جزيلا. طبعا رند، اني ما اريد اختم، بس هسه هم اريد اسمع بعد. اي، شو اسمع؟ انا اكو اغنية احبها، نسمع، يلا السالفه. تحياتي لك. يلا. اخ امان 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 امان، ولا طيب ولا طيب يا طول العمر متعلعل، أنا ولا طيب أو دنيتك عيب مرنها، ويا حلم الملح ما غزر ولا طيب، ويا حلم الملح ما غزر ولا طيب، يما طلع بالذات وبعين رديه، وما ظن يجيب البخت وراح وخسيارته، عامة تقول لي شي جبرة وقلب الكسيارته، حاي إلهي كسرت ضليع ومن القلب تنشلع. لا، شنو رايك ساري؟ فظيعه، انا متفاجئ. انت محتاجه تغنين هذا اللون يمكن باغاني خاصة لك، مو صحيح؟ انا اغنية بشغلي. السويحلي يسموه حسب. لا، هذا مو سويحلي، هذا حجاز. حجاز. هذا حجاز، السويحلي لا واحد. انت مثقفة فنيا همينه. الحمد لله والشكر، بس ما دارسه موسيقى. شنو ما درستي؟ يعني مو خريجة معهد فنون. لا اظل اكذب عليك واقول لك انا خريجة أنت ما وهاي، لا كملتي والله. دراسة. انا ما كملت دراسه، اول متوسط وبطلت. ف كان وليد الله يذكره بالخير ابو اورج اسمه بهاء المشهداني، طبعا تحياتي اليه. فكنت اقول له اريد اتعلم بهاوي، اريد اتعلم شلون، قال لي رنده انا اعلمك. فخطيه كان يجيب الاورج مالته ويجيني للبيت. رند، ماكو ناس استغلتك وانت بنيه ببدايتك، قالت أبد. نحاول نستغلها، لو كلها ساعدتك؟ ابد، الفنانه، شوف ساري، الفنانة هي اللي تلزم نفسها. قصدي حاولوا بس انت لزمتي نفسك. طبعا، لان اني بصوتي لا جاي اغراب جسمي ولا جاي عيشتي على احد. اني جاية بصوتي، عجبه عجبه، ما عجبه هذا الموجود. هذا اللي عندي اني. انت انسانه قوية لو ضعيفة؟ الحمد لله والشكر، القوة من رب العالمين، برج الاسد. اه، برج الاسد قوي واندفاعي هم يعني. اي، الملك. زين، زوجك شنو يعني لك؟ انا اشوفه دائما وياك وياك وياك. طبعا زوجي هو على حب انا وياه. شلون علاقتكم بالله؟ شلون تعرفتوا؟ شلون تزوجتوا؟ هي صارت بعد. احكي لنا. ما شايفته ولا شايفه. هي بالتليفون. يعني هو خابرك بالصدفة لو قبل ما تفوتين الفن؟ قبل ما اطب للفن. اي. ايش قال لك اول شيء؟ لا، اني هيجي حالتي وهيجي حالتي، يعني متزوج ومطلق، ما ادري شلون. انت مرتبطة مرة واحده؟ لا، انا متزوجة وطلقت ذاك على مود زوجي. كلام جريء. يعني كنتي تعرفي وانت متزوجة؟ كنت متزوجه. فهذا بالسجن. وزوجي بالسجن اللي هو سعد. فتعرفتي. ذاك كان يخابرني من تليفون سعد. فصدفه خابرت، الو الو، السلام عليكم. منو؟ قلت له انت منو؟ ابو فلان وينه؟ كان يقول ابو فلان مزوجته. شنو مزوجته؟ طلع متزوج قال عليه؟ انت منو؟ هو متزوج الرجال. انا ادري بيه. انت عبالك هو بالسجن. هو بالسجن. بس هو قال لي لا تجين، يعني لان عندهم اليوم تنظيف، ما اعرف شلون. اي، فقلت له ليش ما اجي؟ كان يقول لا، عندهم تنظيف وهاي. قلت له عادي ولا يهمك. خبرت على ابو سجاد، فطلع لي قالوا منو انت؟ قلت له والله انا زوجته. كان يقول عاد هاي اليمه منو؟ والله اني كرهت ذاك الصراحه، قام يدق، قام يدق، قام يدق، رفض رفض رفض. وحبيتي رفض. سعاد وانت على ذمه الاول؟ زوجي. إيه. اي، فاني ذاك كرهته، يعني كرهته كرهته، فقلبي وين صار؟ قلبي صار كله يم ابو سجاد اللي هو سعد. انا ما خنت، انا حبيت، لان ذاك هو طلع خاين وذاك طلع دعوته طلعت نصب واحتيال وهاي السوالف. انا بعدني عروس، لا الحمد لله، شهر وطلقت. انا طلقت مو هو، انا اللي طلقته. سعد تقريبا شهر اني ما شايفته، بس بالتليفون، يا برد اشوفك شلون. هو ما كان رايد. لا خطيه، بالعكس. بس يقول اني ما عندي مرة تجيني للمركز. فقلت له شلون اريد اشوفك انا؟ قال ما يخالف، تجين بس منقبه. والله لبست نقاب ورحت للمركز. صح على سعد الوحش، والله سعد الوحش شفته، يعني ما حبيت شكله، حبيت قلبه. اي، لان طيب ودائما وياي، واني ما اخلي حد غريب. فصارت العلاقة الحمد لله، وطلقت ذاك واخذت. واليوم نشوفكم ثنائي انتم يعني. الثنائي المرح، اي، واحد ما يعرف الثاني، ودائما العالم تغار، يعني يشوفونا انا وياه، بالاخص القرايب. زين، انا سمعت فد سالفة وهي انه اكو فنانة رادت تلوف عليه. فنانات مو فنانه. هو اللي يقول لي خطيه، يعني اي وحده هسه حتى لو بالشارع مثلا رنده فلان، وحده هيك سوت رنده، حتى اللي اجيبها واوكلها ببيتي. زين، صراحة انا اريد منك اسم. اريد فنانة اليوم انت ما تحكين وياها، وهذا الشيء مو عيب. والله كلنا نحكي وياها. يعني عندك مشكلة وياها اليوم؟ كلنا نحكي وياهن والله، بس ما عدا وحده. من هي؟ اللي هي باقتني. مو شرط نقول، بس قولي لنا منو هي اسمها. ما اقدر. مجرد انه انت اليوم ما تحكين وياها. اي، ما اقدر. ما تحكين عن الناس. إيه، ما يعني اني حتى مني اخذت الفلوس من جنتي اني استحيت اندار عليها، يعني اني من يمي فشلت، اني من يمي فشلت، يعني انصدمت بيها، يعني طبيت بيتي وتاكلين وتشربين وكانما اختي حسبتها. يعني لو قالت لي انا اني مثلا رنده محتاجه فلان شيء، ما راح انطيها؟ لا، انطيها والله. زين رند، شو تقولين للناس حتى نختم هاي الروح؟ شو تقولين للناس اللي اليوم يقولون على رند الحنين انه هي اليوم عبارة عن مكياج، عبارة عن ولا شيء، بس عبارة عن انسانه دخيله على الفن؟ وجهي والله، امسح وجهي. مو هسه، هسه. والله امسح وجهي، يعني والله حتى امسح وجهي بالطبيعة حلو والله. زين، شو تقولين لهم؟ المنتقدين رند الحنين. والله اقول لهم الله يوفقكم، ما اقول لهم شيء، ما اقول لهم شيء ولا تعب روحي والله. انا متفاجئ بروحك اليوم اصلا. ما والله العظيم ما شو يحجون خلي يحجون، ما طول اني واثقة من نفسي، واثقة من نفسي. ماكو كروحي اني واثقه. ما لي شغل بالعالم. زين، هسه حتى نفرفش الناس، نسمع عليك العين اخر فيديو كليب الك. يلا. لا تعذبني واحكي لي، ما تقول ليش مسوي لي، ليش انا اسهر بليل وعليك العين، عليك العين، احبك ليش فهمني، وعليك القلب يدفاني، احبك ليش وعليك القلب يدفاني، تزيد حكايتك وني وقبل حتى لا تحكيها. قبل حتى احبك اكثر واكثر، لحظة انساك ما اقدر، احبك اكثر واكثر، لحظة انساك ما اقدر، الا ارجيها اقبلها، الا ارجيها اقبلها، وحتى لي ما ارجيها. عرفت الاغنية يعني؟ ما ارجيها، ما ارجيها. تمام رند، الفقرة الاخيرة فقره سبع ارواح، حسألك عن سبع اشخاص، انطيني عنهم كلمه. اي. محمد السالم. اموت عليه، خوي وصديقه. رنا وليد. روح من الدنيا رنا. وين صارت رنا؟ قالوا رنا بتركيا. واعتزلت؟ لا، ما اعتزلت، البنية جاية تغني، اي تغني، لان صوت وامكانيه. فظيعة رنا. صوت وامكانية وروحها، روحها طيبه، احبها كلش احبها واقلدها. والله. زين، شمس المصلاوي. ما اعرف البنية صراحه. ما تعرفيها؟ لا، ما اعرفها. نصرة البدر. تحياتي له، ابو مهيمن الغالي، طيب، ايش قد ما يقولون عليه يعني متعصب وهاي السوالف، لا بالعكس، روح عاشره ورده مال الله. رنين البصري. رنين البنية يعني ما عندي شيء وياها، بالعكس هم خوش بنيه حبابه، بس ما ملتقي بيها يعني. ما عندك علاقة بها شخصيا؟ لا، مو مثل الحان العبد الله. الحان عبد الله. الحان عبد الله، تحياتي الها، اي ليش لا. بالعراق، بغداد. بغداد، بالاربيل، سليمانيه، الحمد لله يعني. تمام، اريد هسه اروح اخيرة او خليني اسالك على خالد الحنين همين. عندك اغنية ديو وياه مو؟ والله مو اني. هاي مو مال أنتي؟ حبوب. إيه. والله مو اني. كاتبيها انت. مو اني، ايه، شو اسوي العالم؟ يلا شهرة الي. حلوة بس. بس هي المشكلة صوت البنية مو حلو. صوت البنية مو حلو، هاي لو انا مغنيتها وين؟ حفظتها انت؟ لا والله، بس مقطع واحد، اي ما حفظتها. زين، روح اخيره، باوعي على كاميرتك، شخص فاقدته ومشتاقت له، شخص تتمنيه اليوم موجود وياك، وقولي له كلمه. والله الحمد لله كلهم موجودين وياي. حتى لو عايش، بس انت مشتاقت له وحابة تحكي له. مو هي المشكلة مشتاقت له، بس يعني شلون احكي لك اياها؟ مو وفي وياي. صديق لو صديقه لو؟ لا صديق ولا صديق ولا صديقه. قرايب؟ من العائله. اخ؟ اي. صعبة اليوم الأخت أخوها ما يكون بجانبها وهي محتاجته، أو صعبة من يصدق حكي الناس عليها، أو صعبة من اي، صدق حكي يحاربها أول. الناس، صدق حكي الناس، ما صدق ابو اخته. يقهرك هالشي؟ اي كلش. مع العلم اني ما اعير، بس صدفة هسه قليل تلاقي اخت توقف لاخوها، قليله ترى. هسه الاخ يدور من اخته، الاخت تدور من اخوها. تشتاقي له؟ هو موجود الحمد لله، بس اكو حيه فرقتنا. مرتي. اكو حيه. لا ادخل عن التفاصيل. اكو حيه. اكو حيه، يعني هو دائما ياخذ كلامي وياخذ بحكايتي، بس اكو حيه دخلت بيناتنا سوت هي روحها زينه. قولي له كلمة واحده. ما اقول له شيء، اقول له الله يوفقه، تحياتي له، بس انا ما اكره، احتمال هو يكره، انا ما اكره، خليه يراجع نفسه، هو اللي يخسرني، انا ما اخسر شيء، هو اللي يخسر. زين، هسه نختم، انت قلتي لي اغني هندي، انا تفاجأت. لا صار يا معود، صدق كذي. لا لازم اغني هاي، انا احرجك فيها. لا لا تعليق. سمعت انه تغنين هندي وتركي، صحيح هذا الشيء؟ اغني تركي، اغني تركي، اغني هندي، مو ما اغني، بس من يفتهم. يعني انا اريد انه الناس تشوف رند تغني الوان ثانيه. اغني لك تركي. تركي، يلا. اللهم ليدقنا تراهم ليدي اللهم بيانرم bayılırım aşkıma aşkıma nisbeti isyarım وش بيسني دنين اللهم بنا بين olasın nerede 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 Tom nerede yallaş yaktım. الله. اللهم يعني شو تريد اني ببالك، الحمد لله حافظه حافظه حافظه، يعني مو هسه حفظت. انا هسه خلصت هنا، بس بعد اريد اسمع، اختمينا باغنية اخيرة، انت من اختيارك، قديم جديد كيفك؟ سمعت حيدر العابدي، يعني شوية يلا. احب الحيدر العابدي. يلا. ومو ياهو اللي يجي. اخ ضاع الهوى امسيت جمرا في جوى في يجفني دمع إذا أنزلته الكون ارتوى ينتابني حزن كما حزن الذي ينتظ مريضا ابنه واحتار في ثمن الدواء. لك معروف لو صب الدميع أنا يشاف بس ما ينسمع، ليش أنا دمع بغيبتك فزز النعس الغافية، وليش من نصيحك ما ترد، هاي انت مندق علي ما ارد، خايب مو تدركات ان البرد وتنفس حلوق البشر، وين الحكاية الدافية، خيب احساسي انا احساس البي نقص لو روحك المتعافية، انا ودعت ليلي مغرما امسيت والقمر اختفى، غيري سعيدا يحتفي ما همني فيما احتفى. يا بي يا بي يا بي يا بي يا بي وقت اسمع علي كلمات انا مرتك توزك. انا ما غزر الكاروك من كنت ازق ذل اللول يا الولد يا ابني ذل اللول، عدوك عليل عليل وساكن تشون لك. طحيت واسمع شمات الصيح بيحال بيحال، انا والله طحت واسمع شمات الصيح بيحال بيحال، انا مكردح والتويت وموش بيحال. الله عليك رند. خيب على حالي تريد تنشد بيش بيحال بيحال، عميت عميت ومرت ابويا، عميت ومرت ابويا تقود بي. الله عليك. حياتي لك ساري، فدوى. شكرا جزيلا، نورتيني بسبع ارواح. اشكرك قلبي. اشكرك كلش هوايه. تحياتي لك طبعا، وتحياتي لعيون الكادر بدون استثناء، وان شاء الله نشوفك عن قريب. ان شاء الله. مو بهذا البرنامج ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. وطبعا كلش سعيد وشيء كبير انه اول لقاء لك وياي. فدوى قلبك. شكرا جزيلا. شلون جبتني ما ادري، مسوي نفسها انت، مسوي نفسها. شكرا جزيلا. لك عيوني.